29/12/2019 الإضراب الطلابي مستمر لطلاب جامعات كربلاء الموحد الأهلية والحكومية. مثل ما تشوفون هاي الأعداد، اليوم أحد والإضراب لا زال مستمر. الكل تشوفون الإضراب لا زال مستمر. 29/12.